يديه. اجلس اصاحبي، يعني كيجمع ليا. ريح انا نضرب الدين ديمك، ريح انا نضرب الدين ديمك. اش عندك تقطع ليا ولا؟ يعني كيجمع ليا، انا نضرب الدين ديمك ودا الحرام. كيتحاح عليا ودا الحرام. هاي ريح والله لا هربتي، اريح والله لا هربتي. عندك والله لا هربتي، بغيت تهرب صحة. انا هو جيت لي ديال ابو حيرة، اي ما تهرب. انا عامل شي تبحيرة. والله لا هربتي ولا تهرب، ريح متعك. ويجلس اصاحبي، يجلس tranquille اصاحبي، ويجلس. هيريح هيريح، الله يرحم يمك ريح. لا لا هربتي ولا تهرب. انا عملو شي تبحيرة حامقة. اوه والحكومة والدولة وديالنا. وأنا وتتابعوا معنا الفيديو من الأول حتى الأخير، وما تنساش واحد ال commentaire وال like وال partage، والتحية نطيب كار. هيريح هيريح اصاحبي هيريح. اوه عمرك شفتي شي تبحيرة مع الطيب كار وتكسيلات؟ وهلا لا ولا لا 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 وهلا لا. لا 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 لا. كما كتشوفوا الخوت تبحيره واعرة. طيب كار ما بغاش يهني راسو، ما بغاش يعمل عقلو. اش عندك اصاحبي؟ دي عيني كيتقيا سراق الزيت. اش عندك؟ نعملو شي combat انا وياك. شني فيها شي combat انا وياك؟ ها؟ اي واحد خصو الحرية ديالو. والصلاة على النبي والحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. السلام عليكم، واش la famille، واش الخوت؟ كما كتشوفوا غنضربوها بواحد التبحيره غتكون واعرة ان شاء الله. غادي ندخلو نداخل، تتابعوا معنا في فيديو من الاول حتى الاخير. يلا الخوت غنعملو شي تبحيره تكون واعرة. كما كتشوفوا الخوت عاملين واحد التبحيره هنايا في السد سيدي حسين، واحد التبحيره واعرة الصراحة، مغامرات. وبقاو تتابعوا القناة ديالي، ديما الجديد، ديما المغامرات، ديما التحديات. غنتحدى جميع اليوتيوبرات كاملين، غادي نتحداهم مغامرات والخرجات، وكل نهار كاين الجديد. وبيس عليكم كاملين.